راح تلقى الألم بيه. أحب الناس من يوم على يوم يطول، وأكره العالي من الله يومي. ما أحب المطر شي عيشته من يطيح، الدلال الفارغة تغثهن الجمرية. أطرب للوصل ونست بلم بالماي، الكتف بيخله ذا مو فوق خاكية. أكره الطائفي لو ابن ابوي يصير، أكره الطائفي لو ابن ابوي يصير، وأحب السن يكون اسم ابن ترقية. ترى الشيعة والسنة للمقص ذرعان، اللي طب بيناتهم ينقطع تالية. والله ما حاجة للاعتذار. اسولف لك. شاهد الله انا من الساعة قلت للولد احنا ما جايين للفلوجه، جايين شعراء، احنا جايين للفلوجه جايين اخوان. حياك الله. تقوية الاواصر بين الجانب الجنوبي والجانب الغربي، ويا رب كل العراق تكونون اخوه وايد وحده بجاه رسول الله. وكل احنا تحت هذا العلم ومو جوا اي واحد غير هذا. يبارك فيك ان شاء الله. الله يعزك. واحنا يعني ما اتمنى تعتذرون من عندنا لان احنا حالنا حال اولادكم. بس انا كاتب 3 ابيات بحق هاي المنطقة. راح اقراهن واروح للبصره. تقول ابيات كتبناها للمهرجان اللي ما صار. تقول رسالة من الجنوب الهمها سادي إلى الجانب الغربي من بلادي. نعم. أنا الشيع أخوك حزام مكفاك، أنا الشيع أخوك حزام مكفاك. نعم. كفو. رسالة من الجنوب، من الجنوب الهمها سادي إلى الجانب الغربي من بلادي. أنا الشيع أخوك حزام مكفاك، ما طيحن إذا يخلص عتادي. جبت لكم حكي تدرون لو لا، الجنوب هواي يحبون الرمادي. نعم. الجنوب هواي يحبون نعم. الجنوب هواي يحبون.